اليوم راح اراويكم النبقة اللي راح نجمع من عندها النبق. شلون نبقة تخبط. هاي هنا فوق السطح، شوف ايش قد مليانة. ايه ما تبين، يمكن ما تبين بالصورة. هاي النبقة اليوم راح نجمع من عندها ونشوف ايش قد راح يطلع لنا نبق. اذني جمعتهن هسه شوية من فوق، بس راح ننزل جوا ونجمع الواقع بالقاع. هسه جينا نشوف ايش قد نبق واقع من الشجرة. طبعا مو هواية لان انا الصبح لميته. وحدات، هذه وحدات. خوش نبق. طيب هاي مطرت عليهن الصبح. هسه راح اجمع البقية واراويكم النتيجة. وهاي النبقة كملنا تلقيط، بقت هذه اخير حبة وهاي النتيجة. شوفوا هاي النتيجة. زين خوش كمية. وشكرا يا الله على هاي النعمة، نعمة النبق، وشكرا يا نبقة على هذا الثمار.